مرحبا، أنا ماري وهي قناة إنانا. إن شاء الله تكونوا تمام وأنتم عم تشوفوا هذا الفيديو. فيديو اليوم رح نحكي عن فيتامين سي، شو فوائده، من وين نقدر نحصل عليه، وشو أعراض نقصه. فيتامين سي يعتبر واحد من أهم الفيتامينات اللي ممكن يحصل عليها جسمنا، وكمان واحد من الفيتامينات يلي بتدوب بالمي، يعني جسمنا ما بيخزنها وإنما بيتخلص منها. لهيك بيطلب منا إنه نحن ناخده بشكل يومي بنسبة 90 ملغ للرجال و75 ملغ للنساء. أما الحوامل فالنسبة ممكن توصل من 115 لحتى 120، وكمان نفس الشيء بنسبة أكثر للمدخنين، لأنه التدخين بيعمل على تكسير هذا الفيتامين. وكمان من الشغلات اللي بتفقد أو بتقلل من فوائد فيتامين سي هو التعرض للهواء. لهيك أكتر شي بينصحونا إذا نحن مثلا عملنا عصير من فواكه أو مصدر معين غني بفيتامين سي إنه نحن نشربه مباشرة، ما في داعي نتركه ساعة أو ساعتين وبعدين نشرب، لأنه بهالحالة نحن بنكون عم نقلل من فوائد فيتامين سي أو حتى كمية فيتامين سي بهالعصير. وذات الشي تعرض فيتامين سي لأشعة الشمس، لهيك بنلاحظ منتجات فيتامين سي أو حتى اللي بتحتوي على فيتامين سي إنه بتكون موجودة بعلب نوعا ما عاتمة، ما بنلاقي إنه موجودين بعلب شفافة لحتى ما يتعرضوا لأشعة الشمس. وكمان دائما بنلاحظ إنه بيكون كتير مركزين عليها إنه تحفظ في أماكن بعيدة عن أشعة الشمس. وهلا خلونا نتعرف على فوائد فيتامين سي إن كان على الجسم بشكل عام أو حتى الشعر والجلد. أول وأهم فائدة لفيتامين سي واللي هي تقريبا معروفة عند الكل إنه هو بيحسن من صحة الجهاز المناعي، فهو بيعمل على وقاية جسمنا من إنه ينصاب بأمراض مثل حتى إنفلونزا، أو حتى في حال نحن انصبنا بهاي الأمراض فهو بيخفف شوي من أعراضها. أما تاني فائدة لفيتامين سي واللي هو بأنه يعتبر مضاد أكسدة جيد، فمن هون بنقدر نعرف تأثيره على الجذور الحرية اللي بتكون عندنا بالجسم، واللي هي عادة بتنتج نتيجة تعرضنا مثلا ملوثات خارجية أو للتدخين أو حتى الناتجة عن التفاعلات الكيميائية اللي بتصير عندنا بالجسم. ففيتامين سي بيوقف من نمو هاي الجذور الحرة، بيعمل حتى على التخلص منها، وبذات الوقت بيقلل من الأضرار الناتجة عن هاي الجذور. ومن الشغلات المعروفة عن فيتامين سي واللي هي عاطية قيمة كتير كبيرة لفيتامين سي خاصة بمجال التجميل، واللي هو قدرته على تحفيز أو تعزيز من إنتاج الكولاجين بالجسم. ومثل ما ذكرنا فيديوهات سابقة إنه الكولاجين هو عبارة عن بروتين بيدخل بتركيب أغلب أنسجة الجسم من جلد وأوعية دموية ومفاصل وغيرها، فهو بيحسن من صحة الجلد بشكل عام، وبيزيد من مرونته ونضارته، وبيأخر من علامات التقدم بالسن، وكمان له دور كتير كبير بعملية التئام الجروح بيخليها أسرع. أما رابع فائدة لفيتامين سي فهو قدرته على إنه يمتص الحديد بشكل أحسن. لهيك بنلاحظ إنه الأشخاص المصابين بالأنيميا دائما بيوصفوا لهم إنه بالإضافة للمكملات الغذائية أو المصادر الطبيعية الغنية بالحديد، دائما بيوصفوا لهم إنه هن يتناولوا فيتامين سي بكمية كافية لحتى يتم امتصاص الحديد بشكل جيد أكثر. وذات الشيء عند الأشخاص النباتيين اللي هو عادة بيكون مصدر الحديد أو الحديد اللي بياخدوه بيكون من مصدر نباتي، واللي هو بيكون أقل من المصادر الحيوانية، فبالتالي بيضلوا بينصحون إنه هن ياخدوا فيتامين سي لحتى ياخدوا أكبر قدر ممكن من الحديد يلي هن عم يتناولوه من المصادر النباتية. فتناولهم لفيتامين سي هون بيكون من باب الوقاية لحتى ما ينصابوا بالأنيميا أو حتى أي أمراض تانية مصاحبة لنقص الحديد بالدم. أما خامس فائدة لفيتامين سي إنه هو بيحسن من صحة القلب وضغط الدم، لأنه هو مثل ما ذكرنا قبل شوي بسبب خصائصه المضادة للأكسدة، فهو بيحسن من صحة الأوعية الدموية وبيزيد من مرونتها وبيمنع تضيقها. أما سادس فائدة لفيتامين سي إنه هو مصدر طاقة للجسم كتير جيد، لهيك بينصح دائما إنه نحن نبدأ يومنا أو حتى قبل التمارين الرياضية إنه ناخد عصير من مصدر غني بفيتامين سي. إذا رجعنا للي حكيناه قبل شوي إنه فيتامين سي هو يعتبر مضاد أكسدة جيد، وإنه هو بيحفز أو بيعزز من إنتاج الكولاجين بالجسم، وكمان هو بيحسن أو بيعزز من إنتاج الكيراتين واللي هو البروتين الكتير مفيد للشعر والأظافر. فمن هون بنقدر نعرف قديه هو مفيد للشعر والأظافر، فبالتالي هو بيحسن أو بيخلي الشعر يطول وينمو بشكل صحي أكتر، وبيخلي ذات الوقت الأظافر تكون صحية أكتر خالية من أي تشققات وبتقلل من تكسرها. وهلا بعد ما نحن حكينا على فوائد فيتامين سي فخلونا نحن نعرف من وين بنحصل عليه. بالمرتبة الأولى أو الفاكهة اللي تعتبر أغنى مصدر لفيتامين سي واللي هي الجوافة، وبعدين بيجي البروكولي والفريز والكيوي أو حتى الحمضيات مثل البرتقان أو حتى الليمون والمانجا والفليفلة والبندورة، وما ننسى كمان التوت. وكمان ممكن نحصل على فيتامين سي من المكملات الغذائية في حال نحن ما كنا عم ناخد الكمية اللازمة لنا باليوم، فممكن نلجأ للمكملات الغذائية واللي عادة ممكن تكون على شكل حبوب
أو على شكل فوار. عادة بتكون كمية الفيتامين سي بالحبوب تقريبا نص الموجودة بالفوار، فبدنا ننتبه إنه نحن ما كتير نبالغ بأخده، أو حتى في حال إحنا كنا عم ناخد هاي المكملات إنه دائما نخلي قسط، يعني راحة بين كل فترة وفترة. مثلا بينصح إنه مثلا كل 3 أسابيع أو شهر نعطي جسمنا راحة شغلة أسبوعين إنه نحن ما ناخد. فمثل ما قلنا إنه نقص فيتامين سي ممكن يعرضنا لمشاكل كتيرة، فكمان نفس الشيء إذا نحن أخدناه بكمية مبالغ فيها ممكن يعرضنا لمشاكل، وخاصة مشاكل بالكلى. وهلا خلونا نتعرف شو هي أعراض نقص فيتامين سي في حال إحنا ما كنا عم ناخده بالشكل الكافي باليوم. أول شيء ممكن نلاحظ وجود كدمات عنا بالجلد، خاصة لما نشوف كدمات ونحن يعني بدون أي سبب، وهي الكدمات عادة بيكون لونها بنفسجي، تظهر نتيجة تمزق بالأوعية الدموية الدقيقة اللي هي بتكون موجودة على سطح الجلد، وبصير تسرب للدم وبتبين على شكل كدمات. هذا الشيء بيرجع للي حكيناه أو ذكرناه نحن بأول الفيديو، إنه فيتامين سي له تأثير كتير كبير على صحة الأوعية الدموية وزيادة مرونتها. ثاني شيء ممكن نلاحظه عنا بالجلد واللي هو وجود نقط حمراء كتيرة. هاي النقط بترجع تقريبا لنفس السبب الأول اللي ذكرناه واللي هو تمزق بالأوعية الدموية، بس هون التمزق بيكون بالأوعية الدموية كمان الدقيقة اللي بتكون موجودة ببصيلات الشعر. بما انه نحن ذكرنا انه فيتامين سي هو بيدخل بتركيب البروتينات المهمة للشعر والأظافر، وانه هو كمان مرتبط بكمية الحديد اللي عم يمتصها جسمنا، فبالتالي ممكن نلاحظ تغيرات على الشعر والأظافر. فبالشعر ممكن نلاحظ زيادة تساقط الشعر، أو الأظافر عادة وقت بيصير نقص بكمية فيتامين سي بنلاحظ إنه بصير شكل الأظافر مقعر أكتر، وبذات الوقت بيكون موجود تقشرات أكتر. بما أنه ذكرنا أنه فيتامين سي له دور كتير كبير بتحفيز أو بتعزيز إنتاج الكولاجين، فممكن نلاحظ تأثير كتير كبير على الجلد. فبنقص فيتامين سي ممكن نلاحظ جفاف بالبشرة، أو حتى وجود تشققات خاصة على الإيدين بيطلعوا، أو أنه الجلد يفقد مرونته بشكل عام. كمان بنلاحظ عند الأشخاص اللي بتكون نسبة الفيتامين سي قليلة إنه بيكون عندهم صعوبة بالتئام الجروح. ومن الشغلات اللي نحن ممكن نلاحظها بالجسم في حال صار نقص بكمية فيتامين سي، واللي هي ممكن يصير نزيف باللثة أو حتى التهابات متكررة باللثة، وضعف بالمناعة. نلاحظ إنه الأشخاص بصيروا ينصابوا بالأمراض بشكل متكرر، وبحالات متقدمة ممكن نلاحظ مشاكل تانية بالعظام أو حتى المفاصل. وهيك بنكون وصلنا معكم لنهاية هذا الفيديو. هذا كان كل شيء بخصوص فيتامين سي. فيكم تخلونا بالكومنت شو هو الفيتامين اللي حابين نحكي عنه بالفيديوهات الجاية. إذا عجبكم الفيديو فما تنسوا تحطوا لنا لايك، وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار ففيكم تخلونا إياه تحت بالكومنتس، وما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات. نشوفكم فيديو جديد.